j'espère que vous allez bien. Ravi comme une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, كما ولفتو une vidéo spéciale ديال la Ligue 1 كنديرو فيها l'analyse و les pronostics ديال les matchs ديال vendredi, samedi et dimanche. Donc la cinquième journée هادي عندنا au programme كاين ليل و نونت اليوم الجمعة. السبت كاين سانت اتيان، غان، مارسيل، ميتس. و ديمونش بيان سور كاين بزاف ديال لي ماتش، غنختارو منهم واحد 5 ماتش نعطيكم لاناليز ديالهم، لي برونوستيك بروبابل. ديك الساعة نتوما زيدو اون بتيت اناليز ديالكم وديرو فو شوا. بون لو بروميير ماتش ديالنا هو ليل كونتر نونت. هاد لو ماتش هذا بين ليل اللي 5 كلاسمون و نونت 14. دونك 5 كونتر 14. ليل عندها 8 بوان، نونت عندها 5 بوان. لي دو ديرنيير ماتش ديال ليل ربحات واحد تعادلت واحد. بوغ سانت اتيان بوغ نونت تعادلوا مع سانت اتيان لو ديرنيير ماتش وخسروا قبل منو كونتر موناكو. دونك كوتي ايطا دو فورم ليل احسن من نونت، تا كوتي جو بليز او موان ليل احسن من نونت. ليل عندها ان تري بون افيكتيف، عندها فرقة كومبليت، عندها لي جوار واعرين بزاف. هاد لو ماتش هذا بيان سور جو دون لافونتاج لي ليلوا. دونك Lille, je les vois pas perdre à domicile. Bien sûr, on va assurer la double chance de Lille. Ou bien sûr, les buts, moins de 4 buts. Le pronostic est bien logique et radical. Donc, là, le premier match, Lyon. Le deuxième match. Le deuxième match, Charena. Saint-Étienne contre Rennes. هاد الماتش هذا غادي نعطي فيه واحد البرونوستيك شويه صعيب، يكون ان برونوستيك مغامره. علاش؟ حيت يسخا تري ريسكي، ما يكونش فيابل، دونك ترو ريسكي. انا عطيه لكم، ما تدخلوش مع لو بيلون ديال لي برونوستيك فيابل، يكون صعيب. الا عجبكم لعبوه، ما عجبكمش ما تلعبوش. المهم انا نعطيكم الاناليز ديالو وانتوما شوفوا شنو بان لكم. بون هاد لو ماتش هذا ديال سانت اتيان كونتر غين هو لو ماتش بين لو بروميي و لو دوزيام، يعني بحال الماتش اللي شفنا في البطوله. انا علاش جبت لكم البطوله؟ حيت نعطي تقريبا لو ميم برونوستيك ديال البطوله ديال الماتش بين الوداد والرجاء. المهم لو بروميي كونتر لو دوزيام، سانت اتيان عندها 10 بوان، غين عندها 10 بوان، بجوجهم بادين اون سيزون مزيانه، مازال ما خسروش اون ليغ 1. هانتوما كيما كتشوفوا بحال هاد لي ماتش هادو راكم شفتو نتوما تيكونوا صعاب، تيكونوا مزيرين. لي زيكيب تيخافوا على بلايصهم، تيبغيو يبقاو شادين. بحال دابا غين هي كلاسيك برومي، سانت اتيان هي الاولى، اتبغي تحافظ على الكلاسمون ديالها. غين اتبغي تربح باش تاخد الكلاسمون، باش تطلع حتى هي. ولكن هادشي ما ساهلش، حيت تكنيكمون بارلون وسط التيران تتكون حاجه اخرى، و تيتلعب لو ماتش على دي ديتاي صغار بزاف. واحد لا ستاتيستيك مهمه خصني نوريها لكم، لي ماتش ديال سانت اتيان كونتر غين ا دوميسيل ابار هذا ديال لا كوب. حنا كنشوفو لا ليغ 1، شوفوا شحال من ماتش خرج تعادل، 1 2 3 4 5 6 6 ماتش سوكسيسيف ا دوميسيل في سانت اتيان تيخرجوا بالتعادل، سوا 0-0 سوا 1-1 ولا 2-2. هادو دي ماتش ديال ليغ 1. دونك انا نمشي في لا ميم اوبتيك، كنشوف ان ماتش غادي يكون فيرمي، يكون مزير، يكون صعيب، و بيان سور التعادل ديالو تيبان ليا يقد يدخل. دونك سانت اتيان غين ماتش نول. لو تروازيام ماتش ديالنا l'Olympique de Marseille contre Metz. واخا c'est un match un peu difficile، ولكن il mérite انه نلعبو عليه. علاش؟ حيت مارسي elle reste sur 2 matchs sans victoire. دونك خسروا كونتر سانت اتيان ا دوميسيل، والماتش الاخر تعادلوا بزز كونتر ليل ا دوميسيل، وهذا لور تروازيام ماتش ا دوميسيل. دونك je les vois pas perdre contre une équipe
ديال ميتس اللي هي 17 كلاسمون، اون ايكيب اللي ماشي توب دو توب. أه دونك تنعطيك لافونتاج مارسيل اللي بيان سور غادي تكون او كومبلي. يعني مارسيل اللعبة كاملين كاينين ابار جوردان امافي اللي عندو كارطون روج، ليكيب كاملة. ميتس سي اون ايكيب موين، واخا ربحو الماتش الاخر كونتر غانس، ولكن غانس سي اون ايكيب اللي فريمون ضعيفة هاد العام. دونك فيكتوار ديال الاولمبيك دو مارسيل لوجيك، كتبان لي غادا تدخل نورمالمون سون بروبليم. ندوزو لو كاتريام ماتش ديالنا. كاتريام ماتش ديالنا هو اونجي كونتر بريست. اونجي كونتر بريست ها هو كيما تشوفو لي كوط 2.5 و 3.80 بالنسبة لبريست. هاد لو ماتش هذا il est un peu spécial علاش؟ حيت كيبان صعيب دو بروميير فيو. دو بروميير فيو كيبانش زعما شكون ليكيب فافوريت. اونجي سي اون بيل ايكيب و اون بون ايكيب، واخا خسرو لو داني ماتش كونتر مونبوليي 4-1، ولكن صا ريست اون بون ايكيب. بريست سي اون ايكيب حتى هي با مال عليها هاد العام، مزيانة 6 بوان في 4 ماتش، كلاسي 9. اونجي كلاسي 11 حتى هي ب 6 بوان، ولكن في هاد لو ماتش هذا بيرسونيلمون كنشوف اونجي ما غاداش تخسر ا دوميسيل. دونك نحاولو ناسيغيو بالضو نوبل اونجي تربح. الا تعادلو لو ماتش اللي غومبورسي، دونك هاد لو ماتش هذا كنعطي لافونتاج لأونجي. و بيان سور لو سانكيام اي ديرني ماتش، هاد لو ماتش هذا ديال ديجون مونبولي ما بغيت نعطي فيه والو، تيبان ليا شويه صعيب. موناكو ستراسبورغ حتى هو تيبان ليا شويه صعيب، واخا كاين لافونتاج ديال موناكو بيان سور، ولكن تيبان ليا شويه صعيب. نيم لانس سي ان ماتش بياج، لانس تقد تربح، يعني حتى هو ا ايفيتي. بوغ لوريون لويل حتى هو بان ليا صعيب، واخا لويل الي فافوريت نورمالمون فهاد لو ماتش هذا. الا كنت غادي نمشي زعما ان برونوستيك لا لوجيك و زعما لاناليز راه غادا تعطينا ليون رابحه كوت 1.57، ولكن كتخاف من دي سوربريز. واخا ليون ريست سور 3 ماتش سون فيكتوار، دونك تعادلو كونتر بوردو، خسرو كونتر مونبولي و تعادلو كونتر نيم لو دانيي ماتش ديالهم. هادشي علاش ما زعمتش عليها بزاف، حيت كوتي ايطا فورم مازال ماني با توب دو توب، و لو بسيشيك يقد يلعب عليها ونصدقو تسق خاسر ولا ما رابحاش. دونك ايفيتيو ميم لا كوت نو ميريت با بوكو كوت 1.57 بوغ هاد لو ريسك ايفيتي. لو دانيي ماتش ديالنا بيان سور هو هو غانس كونتر لو باريس سان جيرمان. هاد لو ماتش هذا لا كوت طاحت بزاف، لا كوت ديال بي اس جي كانت كوت 1.45 في الاول، دابا كنت انا نورمالمون غادي نعطيها فيكتوار سامبل ديال باريس سان جيرمان كوت 1.45 توب دو توب الا كانت فيابل. ولكن اما كونط سوربريز لقيت كو لا كوت طاحت بزاف، ولات 1.25 ولا ماتش 1.20، دونك elle ne mérite vraiment pas d'être jouée بوحدها. سي بور سيت ريزون انني نعطي واحد لو برونوستيك بلو ريسكي، ولكن لوجيك كيمشي في لا ميم اناليز وكيمشي في نفس الطريقه اللي شبه هاد لو ماتش هذا اللي قراش به هاد لو ماتش. بون هاد لو ماتش هذا غانس يلاه لعبات اليوروبا ليغ نهار الخميس، لعبات ان ماتش ديال 120 مينوت، يعني مشاو اشواط اضافيه ومشاو حتى البيلانتيات تقطعوا. عندهم ان جوور ابسون كونتر بي اس جي كان خدا كارطون روج في لا جورني لا كاتريام جورني. بور لو باريس سان جيرمان ليكيب تقريبا على كومبلي، نيمار بغا يكون، باريديز غير جا، دي ماريا كاين، امبابي كاين، دونك ليكيب الي او كومبلي. هاد لو ماتش هذا جو نو فوا با باريس سان جيرمان تزقلو، سورتو كو ديجا هما معطلين في كلاسمون. باريس سان جيرمان اللي كلاسي 8، دونك خاصها دي بوان، الا ربحاتش 3 بوان. وهاد لو ماتش هذا كيما قلت لكم قبيله الا خرج تعادل غتبدا تقرب شويه من لا بروميير بلاص. دونك هذا سي ان ماتش ا نو با راتي بور لي باريزيان. لوجيكمون ما هي لا كوت 1.25 يعني طاحت بزاف. بون لوجيكمون
Mais bon, résultat final ديال Paris Saint-Germain, ou bien sûr plus de 1 but contre 1,44, logique. وغنعطيكم ان دوزيام برونوستيك في هذا الماتش هذا، حتى هو ريسكي شويه، ولكن كما قلت لكم غادي في لا ميم اوبتيك وفي لا ميم اناليز اللي عاطي بها انا هاد الماتش هذا. دونك هانديكاب ريزولت التيرناتيف هانديكاب، الهانديكاب موان 1. دونك باريس سان جيرمان تربح 2 بوت ديكار، يعني تربح 2-0 3-1 4-2، المهم اي سكور فرق ديال 2 بوت. دونك هادو هما لي برونوستيك اللي عندنا. كما قلت لكم هذا لو برونوستيك ديال لو ماتش ديال فوندردي. هذا سي ان ماتش ريسكي، ترو ريسكي ميم، كوت دو 3-10 تعادل. الا بغيتو تحيدو من هاد لا ليست واش خليوه في لا ليست ديال لي فان، حيدوه ها هو. كاين مارسي تربح لوجيكمون غيربحو، اونجي درو نو بيت يربحو الا تعادلو، لو تيكي رومبورسي. غانس بي اس جي تربح او بلوس دو ان بوت، ou bien sûr l'handicap ديال باريس سان جيرمان. دونك فوالا عندكم 1 2 3 4 5 و 6. لو سيزيام تيكي، لو سيزيام برونوستيك هو ديال غين سانت اتيان. وفوالا عندكم لي شوا، عزلو 2 ماتش، ديرو ان تيكي ديالكم دوبلومون تميس، وان شاء الله غادي يدخل وكلشي غادي يربح. جيسبر ان لا فيديو تكون عجبتكم، لاناليز تكون مزيانه، لا ليكتور ديال لي ماتش تكون مزيانه، وبيان سور ما كرهناش نديرو ان بيرفكت ولا مينيموم ان طو دو ريوسيت ديال 80%، تسخى الطوب دو طوب. يلا فامي، جيسبر انني غادي نلقى ماكسيموم دو لايك pour la motivation de soutien ou comme d'habitude pour ça.